Hello YouTube، ça va؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ صحة لاباس؟ اليوم الاثنين، ال vlog ديالنا. كان عندي واحد الغلط في la banque، مشيت رجعت. اليوم انا صايمه، ان شاء الله غادي نديكم معايا في النهار، في السيمانة ديالي. هاد السيمانة عندي congé اثنين وثلاث ولا اربعة، باش نخدم sur place، donc كتمشيو معايا. اثنين وثلاث غادي نصومهم ان شاء الله. Voilà voilou، les chéries، غنمشي عند صاحبتي نشوفها اللي والده وصافي. Hello، دابا 7، كنت عند صاحبتي، رجعت للدار. خصني نمشي نوض نوجد الفطور ديالي ان شاء الله. ما عرفتش شنو غندير، المهم خرجت الكفتة ونوريكم شنو غندير ان شاء الله. الفطور ديال سلمى، صاوبت لها des wraps. نوريكم انا ديالي، c'est كفيته مع مطيشه et بصيله، درت معاهم une sauce perlée و parmesan. هاي سلمى واقفة عليا حيت فطرت البداية ديالها في تيك توك. دابا غنحط لكم تيك توك ديالها ان شاء الله في صندوق الوصف، سيروا شجعوها، راسي غير تهرس. دابا شحال؟ جمال تاع تيك توك. بزاف. شحال الساعة دابا سلمى؟ 10:15. 10:15. انا صليت العشاء، الله يقبل لينا. خاصني نشرب Doliprane حيت راسي غير تفركع، ناخذ شي حاجة وندير sport حيت خاصني ندير sport. غدا عاوتاني غنصوم، كضحك عليا. يا ربي يا الهي عطيني القوه. Bon، انا نخليكم باش نمشي نشوف تيك توك ديال سلمى. دابا ساليت sport، غناخد هاد barre protéinée post workout. هنا عندي شوية ديال البروتيين مع iced coffee ديالي. هنا عندي ربع avocat مع الطون مع 5 غرام ديال بارميزون مع شوية ديال sauce soja مع الحار. غنطيبهم، نسخنهم شوية وغنديرهم مع دوك les mini wraps. نوريكم ال résultat في الاخر. هانتوما، ها هو العشاء ديالي وجد، وشوية غناخد ال graines de chia باش صافي نعس، وهذا perlé معاه. ها هو السحور ديالي، un pudding ديال الشيا و l'avoine مع شوية ديال ال framboise perlé مسوس. الكرانولا اللي كنا صوبنا ديك النهار ensemble، vraiment بنينه، et اناناس و mangue. هاي اليوم الثلاث، اليوم النهار الاخر في ال congé عندي، النهار الاخر. انا تقول عيني بحال مكحلين، alors que لا. اليوم النهار الاخر في الصيام. دابا 7 قل قسمين، نمشي لبيم باش نجيب perlé مسوس، قصة العشق ديالي انا perlé مسوس. Déjà درت البطاطا البروكولي سلقو pour lunch box ديال غدا، ودرت les pâtes سلقو lunch box سلمى، وغنجي انا غندير واقيلا spaghetti بال pesto واقيلا الفطور ديالي. درت دجاج واجد كيتسناني، donc باقي عندي الوقت. نبداو بال lunch box. درت هنا شوية ديال البصله تشحر. انا عندي ديك البروكولي والبطاطا اللي قلت لكم، بخشوم شي شويه. وهنا غندير épices italiennes، persillade و سردين maïs، déjà شوية ديال الحليب. نزيدو بعد الكفتة ديالنا فوق من البصله ونديروها طرية ونخليوها طيب. هانتوما، درت داك الخليط ديال البروكولي بطاطا لتحت في البواطه اللي غادي ندي معايا ان شاء الله. من بعد زدت الكفتة فوق منهم. Et voilà، ها هو الفطور ديالي. قلت لكم ندير les pâtes بال pesto ومع شوية ديال concentré tomate مع شوية ديال الصوص مع صدر الدجاج مع بصيله و40 غرام ديال سباغيتي. هنا عندي jus vert هو اللي غنبدا به ان شاء الله. صباح الخير، اليوم الاربعاء، اليوم je reprends du congé. هاد النهار غيدوز عندي اطول واصعب نهار. انا ما نعستش في الليل، فقت مع 1:30، ضربتني نعست مع 1 قبل الفروت، كنت باقا فايقه. المهم نكون نعست ديك الساعه، ضربتني فايقه مع 1:30، وحد الان باقي ما نعستش. ودابا غادي نمشي نلبس باش نمشي للخدمة باش يجيني النعاس. درت كلشي، جربت كلشي، mais la faute حيتاش البارح في الليل شربت قهوه. واحد انا كنت صايمه، du coup فاش فطرت شربت قهوه، من العشاء شربت قهوه، مع 11 حاجة شربت قهوه. هادي النتيجه. Donc j'ai décidé انا ندير inDriver، ما نديرش الطوموبيل لانه ما نقدرش نضمن راسي ما يكونش فيه الناس، surtout في le retour، والطريق تبقى توقف بزاف، donc نقدر نغمض عيني، الله يحفظ، ندير شي فضيحه. Donc هما ندير inDriver. ايوا غادي نوريكم هاد النهار كي غيدوز وتشوفوني كي غندير في هاد النهار ان شاء الله. انا وصلت للبيرو، شوية غنمشي نفطر حيت خاصني ضروري القهوة في le corps ديالي. هذا هو الفطور ديالي، كاين فيه 30 غرام ديال البروتين. طيبت شوية ديال البروتين مع l'avoine ومع البيض، وزدت من بعد الكيوي. وهذا الغدا ديالي اللي صوبت معكم البارح. عاوتاني نسيت الصور، عرفتو فين ما تنديش الطوموبيل تنسى الصور حيت مخليهم في الطوموبيل. Heureusement كاينه سلمى في الدار، télétravail، ياك ما جينا ما تكونش سلمى في الدار. رجعنا الشكاكيره، بغيت نوريكم ال outfit of the day. هاكم bro، ها هو le pre-workout ديالي. هذا noix de Brésil، هذا الشوكولا sans sucre، وهذا هاد البسكوي هذا تا هو sans sucre ajouté. انا وجدت الفطور ديال غدا. هنا عندي 80 غرام ديال ال saumon fumé، غادي نزيد عليهم شوية ديال هاد le mélange malin italien، كنحماق على هذا، هو ديال بوش، ce sont العطريه ديالي préférés يا البنات، préférés. عندي هنا هاد les protéines wraps، هما اللي غندير فيهم داك ال saumon معاهم واحد الفرماجه ديال tartine. انا نوريها لكم دابا، حيت l'objectif ديالنا هو 30 غرام ديال البروتين في الفطور. هذا هو الفرماج اللي غادي نستعمل. هذا هو ال post workout ديالي. Déjà كنت جربت ديال الشوكولا، اول مرة جربت ال vanille. ان شاء الله ما فيهش added sugar، gluten free، وفيها 20 غرام ديال البروتين. والعشاء ديالي درت بيضة مع شوية من ال saumon اللي بقى لي من داك اللي درت الفطور، وهاد les mini wraps، وهذا perlé. الا عندكم الصوص احسن. Et voilà، ها هو الفطور ديالي فاش وجد. Hello الناس الزوينين، ça va؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ صحة لاباس؟ اليوم الخميس، صورت لكم قبل الفطور ديالي. Et دابا حنا خدامين. ايوا نهاركم مبروك، ومن بعد نوريكم ان شاء الله الغدا ديالي. ها هو الغدا ديالي. المهم انا بغيت نوريكم بلي ممكن مرة مرة ناخذ شي حاجة حلوة بحال هادي، mais ان شاء الله غندير sport et je vais essayer de bouger un maximum باش نحرق. اوا العشاء ديالي، اخر repas، جوج بيضات و 100 غرام ديال saucisse، وماشي ما كاملاش 100 غرام، وزويتينات. صباح الخير، اليوم الجمعة، انا باش تفطر عندنا فطور عمل plus ou moins. فيها الجوع، خديت البيض وخديت كرواسون عامر. المهم اليوم وقع لك هو التشداي ديالي. دار مع مروه، ما علمتنيش وجايباني لهاد القنت هذا. ما علمتينيش، ما قلتيش لي غنجي نحنقز. انا جاي صحابي انا كل شوية. ساعة. نحيد ال calories. اه calories ان شاء الله. ايوا. نقزان، انا نقزان. نمشيو ناكلو من بعد ما سالينا، خاصنا نمشيو للحمام. مروه. اه الحمام، وحق الله. يلا يلا. وشي مساج. يا سلام، ماشي chambre d'hôtel، عرفتي؟ مريحه، le lit cosy. Baignoire، jacuzzi. الصباح فطور buffet، vue sur mer. يا سلام. يا حبيبي. وتكون مشيشه. دابا نمشيو ناكلو، انا كنت واو، شوفي كيف كلشي. اه باش نوريكم. يا سلام، نزلنا البو السوشي، صراحة أول مرة نجربو في راسي. بصح. ريحة السوشي كلوب ما عنديش معاه بزاف. اه سوشي واعر. Hello، اليوم السبت، أول مرة نشوف المعارف عامرة هكا الصراحة. بعد شفتي فواسيا. خدينا les ensembles، حكا ولات vlogueur. مرة واحدة صافي. مشينا ناخدو le pain، خدينا هذا ومسمن، خدنا في le jus. انا مشيت خديت هاد البسطيله ولا ما عرفت شنو. سمن. خاصة الحار، هي بنينه، خاصة الحار. معامرة بخير. مسكينه ماما. فيها تنحوس. قالت لنا سلمى le jus. شنو خديتي لي حيت كديري les surprises؟ انت frites بيشو ميشو بيشو ميشو، ديما كتاخد بيشو ميشو. خدعتيها. القهيوه مخبيه في درب عمر، سميتها la véranda، نجربوها ونرد عليكم. عندهم كلشي صراحه، عندهم فطورات، les plats، pancakes، les crêpes. عجبني بزاف le fait كانه الفوق دايرين espace ديال الصلاة، trop mignon. حيت انا crème tirée، وماما وسليم خداو café crème، وكيسان ديالهم حسن ديالي. انا خديت سميه النوتيلا. ماما مسكينه ديما كتبقى تسنى فينا نصورو نسالي. فينا. اه حتى انت وليتي كتصور. صورتي خصك. و خذي ماما كل champignons و poulet champignons، وسلمى خدات تيراميسو. ناخدو nougat. ديما كنقلبوا عليها ما كنلقاوهاش. مشينا دابا ناكلو ببوش. ببوش نيت اختي. شو يلا دوي مسكينه بغات. وركي شو لا مسكينه كيعطيو نهز الاحمال الثقيله. اي لا مسكينه. اتقال. يلا ناخدو الكبار. لا ناخذ الكبار مقرمل مشوي. نتوما سلمى شرات اونو داري لها العروسة الحامضه في التلفازه. ما حامضاش كضحك. انا كبرتي عليها. من نيتك هاد العام حامضه ما عجبتنيش. ça va هاد العام. ودابا نلعبوا هاد الاونو هذا انا وهاد البنت هاد زين. توضعت معنا سيام 455 سيريا مامي. يلا حلي شوفوا هادشي كيتلعب.